غيب الموت الفنان المصري الكبير لطفي لبيب عن عمر ناهز 78 عاماً بعد صراع طويل مع المرض، لتفقد الساحة الفنية واحداً من أكثر نجوم الكوميديا هدوءاً وتميزاً، وصاحب البصمة الخفيفة التي لا تنسى في المسرح والتلفزيون والسينما. ولد لطفي لبيب في 18 أغسطس 1947 بمحافظة بني سويف، وتخرج في كلية الآداب قسم الفلسفة، ثم التحق بالمعهد العالي للفنون المسرحية وتخرج منه عام 1970. بعد التخرج التحق بالخدمة العسكرية وشارك في حرب أكتوبر 1973 ضمن صفوف القوات المسلحة المصرية، وهي التجربة التي اثرت فيه إنسانيا وكتب عنها لاحقا في كتابه الكتيبة 26. ورغم أن مشواره الفني بدأ بعد سن 30، إلا أن لطفي لبيب استطاع خلال عقود أن يصنع لنفسه مكانة مميزة، ويحظى بحب الجمهور واحترام صناع الدراما، متسلحا بموهبة نادرة وهدوء يليق بالكبار.